बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर व आतैना मूसल किताब व जअलनाहु हुदल लिबनी इसराईल अल्ला तख़्ज़ू मिन दूनी वकीला ज़ुर्रियतम हमलना मअ नूहिन इन्नहु कान अब्दन शकूरा वक़ज़्ज़यना इला बनी इसराईल फ़िल किताबि लितुफ़्सिदून फ़िल अर्दि मर्रतैनि व लतअलुन्न उलुव्वन कबीरा फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा बअसना अलैकुम इबादन लना उली बासिन शदीदिन फ़जासू खिलाल अद-दियार व कान वअदन मफ़ऊला सुम्मा रददना लकुमुल क़ुर्रता अलैहिम वअमददनाकुम बिअम्वालिन व बनीन वजअलनाकुम अक्सर नफ़ीरा इन अहसनतुम अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फला वइज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसु'उ वुजूहकुम वयदखुलुल मस्जिद कमा दखलू अव्वल मर्रतिन वलियुतब्बिरू मा अलौ तत्बीरा आसा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उत्तुम थुम्मा उदना वजअलना जहन्नम लिलकाफिरीन हसीरा इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम व युबश्शिरुल मुअमिनीना अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्न लहुम अजरन कबीरा व अन्न अल्लज़ीना ला यु'मिनूना बिल आखिरति अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा वयदउल इंसानु बिश्शर्रि दुआअहु बिलखैरि व कान लिल-इंसानु अजूला वजअलना लिल नहारा आयतैन व महौना आयतल लैलि वजअलना आयतन नहार मुबसिरतन लियब्तगू फज़लन मिन रब्बिहिम व लितअलमू अदद सिनीन वल हिसाब व कुल्ल शैइन फस्सलनाहु तफ़सीला व कुल्ल इंसानिन अल्ज़मनाहु ताइरहु फ़ी उनुक़िही व नुख़रिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मनशूरा इक़रा किताबका कफ़ा बिनफ़्सिकल यौमा अलैका हसीबा मन इह्तदा फ़इन्नमा यजदी लिनफ़्सिही व मन ज़ल्ल फ़इन्नमा यज़िल्लु अलैहा व ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा व मा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها فسقوا فيها وحق عليها القول فدمرناها تدميرا ولكم كم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك ما كان عطاء ربك مأثورا انظروا كيف فضلنا بعضهم على بعض والآخرة أكبر درجات وأكثر وأكبر تفصيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما وكلاهما أو فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في أنفسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى والمسكين ومن السبيل ولا تبذر وتبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تورد عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوهم فقل لهم قولا ميسورا وأوفوا الكيل وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم وذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إنه السميع البصير إنه السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن يذكروا ما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه إله كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى وما يقولون علوا كبيرا يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة وحجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا
نحن أعلم بما يستمعون إذا يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا ولا يستطيعون سبيلا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا وإنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر من في صدوركم إذ يقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسيعيدون إليك رؤوسهم ويقولون متى وقل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فليستجيبوا بحمده يظنون إن لبثتم إلا قليلا وكل عبادي يقول الذي يظن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان يدعو مبينا ربكم أعلم يشاء يرحمكم ويشاء يعذبكم وأرسلناك عليهم وكيلا وربك عالم من في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا قل ادعوا الذين زعمتم من دوني فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة وهو أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك لمحذورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة ومعذبوه عذابا شديدا كان ذلك من الكتاب مسطورا وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي يريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن نخففه ما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال وأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قالت أفمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفتن من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم بالأنفال والأولاد وعدهم وما يدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا رب الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر آلتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يأتوا بكم جانب البر أو نرسل عليهم حاسبا ثم لا يجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم فاسفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم حملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمام ومن أوتي بكتاب بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فلا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كانوا يفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت لتركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضيف الحياة وضيف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مرسل صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وذاك الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو من شفاء وشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا نعمنا الإنسان أردنا ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يأمر على شاكلته وربكم أعلم من هو أهدى سبيلا
ويسألون الروح قل الروح من أمري وما أوتيت من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا قل إن اجتمعت الإنس والجن على يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتوا بمثل ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا نؤمن حتى تفجر لنا في الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب وتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسكت السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من الزخرف أو ترفع في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى ينزل علينا كتاب نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا وبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليه من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعبادي خبيرا بصيرا ومن يهد الله المهدي ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة لا وجوه عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كما خبت وزدناهم سيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وكانوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا ألم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يكون مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وقال الإنسان فتورا كتورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم وقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مسحورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناهم معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اذكروا الأرض فإذا جاء وعد الآخر جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل ما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس ولا مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبلنا إن يتلى عليهم يخرون إلى الإذكار سجدا ويقول سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا ويحرون للإذكار يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله وادعوا الرحمن إني آمنت وله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.